وخوتي فيديو درت عليه على هذاك البوطي اللي جاو 22 واحد لحقوا كامل، وكاين انسان ما لحقش معاهم، راهو كان حاضر خونا نيسو في هذا البوطي، وكانوا حاضرين بزاف عباد. mais نيسو يعرفوا مليح اسلام انسان ثقة وما يكذبش، راح يحكي لكم الحقيقة كيفاش صرات، ماشي باش تنغلق هذه الحكاية، باش يوضحوا، خاطر كاين ناس يقول لك روعه في الماء، واحد يقول لك صرا مشكل بيناتهم، واحد يقول لك ضرب، واحد يقول لك سمحوا فيه، واحد يقول لك تيراوه. دوك هذا خويا نيسو يوضح لكم كاع واش صرا في هذاك الشيء. قلت لك ديمارينا normal، ايا من بعد في نص الطريق تلاقينا بفلوكار وماركيناها، راك فاهم، سلكناهم، لقيناهم déjà disparus قبلنا بنهار. اه. روموركيناهم normal، تماك اللي صرات شغل، صرات تشابكات بالهضره، راك فاهم، تاع clique تقول لك لا لا ما نروموركيوهاش، و clique تقول لك نروموركيوها، واحد يقول لك انا ندير الخير، واحد يقول لك يا اخو انا ما نقدرش ورانا في نص البحر. اه. تماك كان بقى لنا 110 كيلومتر على الاقليم تاع اسبانيا، على ايبيزا، على ايبيزا. في الاخر روموركيناهم normal، كي بقات لنا 40 كيلومتر خلص لنا l'essence. خلص لنا l'essence. قلت لك بتنا هذيك الليلة normal، بدنا صباح ربي بدينا شغل نضربوا بيدينا يا خو، نعوموا نضرب، مشينا 22 كيلومتر وحنا نمشوا في الفلوكه. اه. ايا تماك ناض واحد، بدينا نشوفوا شغل في الجبال تاع ايبيزا à peine. اه. تماك ناض واحد صاحبنا قالنا انا نروح اذا تلاقيت ب la marée، ماشي هذا بلال واحد اخر. اه. قالنا انا نروح اذا تلاقيت ب la marée، اذا تلاقيت كاش فلوكه وشافوني راني نلونسيكم. ما خليناش، لا لا قلنا له ما كاش كيفاش، وتبان لك برك بلي راهي قريبه هي راهي بعيدة، راك فاهم. اه. زاد ناض هذا بلا قال لك انا نروح مع صاحبي وكذا، قلنا لهم واحد فيكم ما يبوجي، بين زوج ما تروحوش، قعدوا الوقت اللي سلكنا ربي وسلكنا، ما كتبهاش ما كتبهاش. اه. جازت واحد نص ساعة هكذاك، بلال رقد، قعد الاخر فاطن، هذاك الاول قعد فاطن، قالنا خوتي انا نروح، ناض direct تشبك بدا يمشي. وشنو البحر كان فيه ال courant بزاف، تما تتشبك تتبعد، البحر يدي فيه بال gilet ياك. اه. ناض بلال موراه ب5 دقائق يا خو، ناض direct كان لابس gilet، واش دار؟ نحى ال gilet وتشبك، نحى ال gilet تشبك direct، ما حوش يفهم. حنا نصنا كنا راقدين، راك فاهم، نصنا كنا راقدين في الفلوكه، كانوا يا ربي كنت انا واحد فاطن، وكانوا واحد الربعه واحد اخرين. شحال كان عندكم ملي كنتو disparus؟ شحال؟ شحال كان عندك؟ تما كان عندنا قريب يومين، parce que علاش حنا ديمارينا على 3 تاع الصباح. بلال نحى واسمو، نحى فيستا سوا واسمو gilet صوالحو كاع تشبك، خلى تليفونه عند واحد صاحبو وتشبك، تشبك باش يلحق الاخر، باش يلحق صاحبو. اه. صاحبو رفدوه، ضرب واحد، قلت لك واحد الساعة وهو يعوم، هذاك الاول ضرب واحد الساعة وهو يعوم، كيعيا خلاص ما قدرش، بدا يشر الفلوكه اللي روموركيناهم، parce que الفلوكه اللي روموركيناهم بعدوا علينا شوية. اه. بدا يشر لهم يشر لهم يشر لهم، شافوه غير هو، البحر تما كان بدا يطلع. اه. كان البحر تما بدا يطلع، شافوه à peu près، راح ليهم رفدوه. بلال ما شافوهش، والاول ما على بالوش باللي بلال تبعوه. قلت لك احنا خلاص c'est bon، درنا في بالنا باللي يا يكونوا سلكوهم هذوك الزوج يا parce que كان مازال ما جاش بزاف الوقت، كانت واحد جازت واحد السويعه ولا هكذا، قلنا يكونوا رفدوهم الفلوكه اللي قدام اللي روموركيناهم. اه. جازوا يومين موراها، parce que حنا درنا 4 ايام. يومين موراها. جاز يومين موراها باش جاو رفدونا la marine، شافنا حنا بابور تاع جانات هو اللي لونسانا. تما مور ما تشبك هذا بلال يومين موراها. يومين موراها بس سلكونا. قلت لك يومين موراها جا هذا بابور تاع جانات لونسانا la marine، رمانا الماء صوالح كذا منا. كي طلعنا مع والله مع اللي طلعنا عنده، جا هذاك من الفلوكه ال deuxième، قلنا له وين راه بلال؟ قالنا ما جاش. قلنا له سبحان الله تبعك ما شفتوش؟ قالنا ما شفتوش. قالنا انا بديت نعيا، بديت نشري الفلوكه ال deuxième، جاو رفدوني. الله اكبر يا رحنا تماك لهذوك la marine، قلنا لهم تما وعندنا واحد صاحبنا disparu كدا، راح تشبك ما عاودش ولا. قالوا لنا OK OK ما تقلقوش، ما كاش مشكل، دوك نشوفوا حنا شنو نديرو. وصلونا كي بتنا يومين garde à vous، بداو شغل هذوك ال nationales يحققوا معانا شكون جابكم شكون كدا، وقلنا لهم باللي تما وعندنا واحد صاحبنا disparu، وعندنا واحد صاحبنا disparu عنده واحد دوكا قريب 4 ايام من اللي disparu، شغل يبلعطوا غير بهذيك تاع اصبر دقيقة دقيقة ويقلبوا لك ال sujet. بداو يقولوا لنا زعما يقلب لك ال sujet، يدخل لك sujet واحد اخر. ما تجوزتوا السينونه تاعكم، خرجتوا كل واحد شاف طريقه بلا ما بات. ومن بعد وما خلاص، حنا اللي علينا درناه، حنا اللي علينا لونسيناه واسمو. تعال نسقسيك برك يا اخو، ما ضربتوش كاع في البوطي؟ ما ضربتوش؟ ما ضربناش كاع. عندي les vidéos، عندي انا les vidéos في تليفوني، تحب نبعثهم لك في ال privé تشوفهم نتايا. عندي les vidéos باللي كان معانا، وفي هذاك الفيديو بدا يضحك يقصر، كنا نغنيو انتيك، ما صرا حتى problème. بين انا الفيديو شفته هو وراهولي، يا ماشي واحد ماشي زوج. ما ضربتو مثلا هو ما صرا يا خو، بالعكس بالعكس. حنا كي حتى واحد. بلال، شفت حنا كي ديمارينا تقريبا كاع ولات secteur واحد، انا من القصبة، الاخر من باب الواد، الاخر من لامدراك، الاخر عين بنيان، فهمتني؟ شغل كاع secteur واحد، ما كاش كيفاش حتضارب معاه ولا، والاغلبيه يعرفوه في البوطي، كاين واحد ثلاثة ولا يعرفوه. تما صاحبهم يقصر معاهم وكلش. تما لو كان سيا واحد مع فينا par exemple يدير به الهده، الاخرين ينوضوا يقولوا تما كيفاش ومنا سيدو اللي حومتنا. فهمتك يجيبوا. هو هذا واش كاين. هذا ما كان تما ما صرا حتى مشكل سيد. ما صرا حتى مشكل في الفلوكه، ما ضاربنا، ما يصراو من داك هكذا اشتباكات كما يقولوا بالهضره يا اخو، بعد تم نفروها. كاين عباد كبار بيناتنا، كان سيد معنا قسنطيني في عمره 54 سنة بلا.